100% حومة، 100% حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة crazy هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. مع السلامة. هذا كاش entretien ولا كاش عفسه؟ Entretien تشوف فيها مهبول، انا مازالني نخدم يا ودي. اليوم خممت مليح، راح نرشح روحي maire ان شاء الله. Maire؟ Maire. تمرين انت حبيت دير مشاكل تاع الدنيا انت كاع على ظهرك، واش بيك انت؟ تعرف شنو كلمة maire؟ يا ال maire خرج لينا. اخرج خليه يسمع. نحن مشاكل تاعنا، نحن بالمشاكل تا واش عندك؟ ساكن في la cave يا خويا، قل له قد هكذا. يسمع واش يسمع، وانت واش عندك problème؟ الخدمة اخويا الخدمة. قول لهم يحبسوا يدبروا راسهم عليه يخطوني ويقتلوني، ويقتلوني هاد الشعب هذوما. عيط معاه انت جابك ربي، انت اروح. واش هاد الغاشي هذا؟ ماشي لا جالك انت يا يديروا مشاكل كبار، واش بيك انت؟ هذا واش كاين؟ وشكا و déjà داروا pétition الحومه كاع، واش بيك انت؟ يلا غالب الوالي وزادم les gendarmes كاع مصادمين l'huissier. علاه الوالي؟ الوالي علاه؟ الوالي انت ما على بالكش انت، راح يحاسبنا على جال واسمهم 20 مليار هادو، déjà انايا ما يحاسبنيش يحاسبك انت. وحنا واش درنا ب les 20 مليار؟ انت قاعد غير تسيني ونسيت راك. تضحكوا خلعكم هاد الغاشي وهاد الهراج، انا هاد الغاشي كاع ما يخلعنيش. انا واش معناتها كلمة maire؟ إيه maire لا ما ضالوش بيك الحمير. رد بالك يعطيك مسمير وتلبس كاشمير وما باليش انا. اسمع انا نحكي معاكم sérieux، كلمة maire معناتها تليفون باطل، électricité باطل، دار باطل. اذا طلعت ان شاء الله maire رايس. باش نبدا بك انت راك تشنف، راني نشوف فيك، نعطيك ثقافة صديفات تاعك كل خبز. انايا ثقافة صديفات، ما انت يا maire تعطيني صديفات، هذا تتحرش هذا. عباك بلي تهليت فيك اكثر من تهليت في روحي، صديفات التما راهو الخبز خو. شوف خو، ال registre هذاك عمرو باسماوات ما كاش كامل منها تيري برك، وكي يجي واحد يكري صاله قول له راهي complet ما عندناش les dates، واذا كان مزروب هذيك هي l'affaire. 2020 ويا ربي ويا ربي الناس اللي راهي تجري، واش بيك انت؟ جايني درك تقول لي على 7 شهور، impossible 7 شهور. قول له حنا ولاد حومه نكروها لهم بزوج ملايين، بصح كاين واحد براني كريناها له ب 10 ملايين واقيلا راح يانولي، واذا حبيت نشوف لك معاه ما كاش كامل مشكل غير. انا والله ما ندير معاك حتى حاجة. شوف تمد لي 10 ملايين نرفدهم من نعطيهم السيد من نجيب لك la date تاعك من بكري. نشوف فيك انا من جهة sport. لا لا عطينا حاجة توالمني انا تاع الات وتاع كمانجا. بصح انت ما عباكش واش كاين في ال sport، الخبز كامل راهو تما، انا بها خممت عليك. Allô oui les avocats خليهم يدخلوا خليهم. شوف خو les stades تاع بلديه كاع تحت يدك، وراك تعرف حنا الجزائريين نموتوا على ال foot، تولي حاكم التيكيات les invitations حتى les présidents يولوا كاع حبابك، راك تعرف هذوك هما المعارف الكبار في هاد البلاد. وكي يجوا ولاد حومه يحوسوا على créneau، اعرف كيف تهضر معاهم وليكيديهم بلا ما تربح لهم العيب. كاين les équipes كاين ما عمرها ما كانش. كيفاش البراني يجي يلعب وانا لا لا غير créneau؟ نعطيك على 1:30 تاع الصباح تلعب. ديري مشاكل مع الجيران انايا. Bon اسمح لي يا عمو، انت انا عارفك ناس بكري وناس حومه بالطبع، والله ما كان لي créneau. عرفتني دوك، عرفتني يا عرفت. قبل ما تطلع تقول هنايا كنت قلنا باللي عاونوني. Arrête ما يهمنيش l'agent. وراك تعرف اتهلا في les journalistes باش ما يحرقوكش و les avocats باش يديفونديو عليك. ايوا كان ال championnat تاعنا بصح في خاطر عمر وفي خاطر القضية هذيك تاعي تاع الورد، والله غير في les week-ends نانولي وكاع les matchs ما كاش télévisé والو. مالا كي ولات هكذايا انا ال créneau هذاك هو اللي والمني يا زينو. يا بيمينو مالك بالك تولي بومبينو. Oui صافي انا مانيش نبان، راني زيادة عندك انا مصباح نشيت القمايج على هذا. تمتم يزعف، انا ما فهمتش علاش تمتم تزعف، انت كاع نساك تا هو الصح. انت نعطيك الديار تاع ال social. حبس حبس حبس. واش انت؟ انت مش عليها هذه. كيفاش حنا تعطينا غير خشوه الدار. الديار تاع ال social فيها غير المشاكل العياط الدنيا، نتوما ما تساعدكمش. هذا expert في الكذب، يقدر يقابل الناس ويدير تشيبا. تكذب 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 والله ما نكذب. سمير يا سمير. اي نلعب. les affaires les affaires يا سمير، ما تقلقش، فهم. 10 ديار تاع بلديه مقنين يتفاهمنا معاهم باش نديروا لهم ال change. ايوا صح. مدونا 10 ديار هما تاعهم، signer لي هاد ال dossier يرحم بابك، مدي لهم انت ثاني 10 ديار وشوف كيف تليكيدي هذوك الناس اللي هم تحتهم هبلوني على الديار. سيري تعجبني تخدم وانا سيري. روح ليكيديهم دخلهم. نجيبهم. دخلهم. شوف كيف تبلعهم يا يا صح. تفضلوا تفضلوا خويا، تفضل. حبيت نعرف برك فهمنا كيفاش الازمة تاعنا ما خرجوش في la liste. انا من 80 وندافع على ال dossier خو، انا كبرت حبيت نتزوج ونسخن مع خويا الضيق في الدار يا خو. دوش بوغاد. تفضل. كرهنا مصلح ميديتي كلانا يا خو، حتى لما انا نفهم الصبر، حنا ال dossier تاعكم راهم مخبيين عندنا. لا لا لا، حب يقول بعثناهم من عندنا. حنا بعثناهم الولاية مازال ما داروش الاجراءات، يديروا الاجراءات واش يقولوا لنا نقولوا لهم، حنا صابرين، حنا كيما انتوما، حنا ما عندناش، ما حنا في الضيق، واش ندير؟ انا في ايدهم، حنا la mairie ما عندنا حتى نزيد نعطيلك، كاين ناس انت قلت لك مع خوك برك، كاين ناس يا ولدي 4 5 خاوه مزوجين في دار وحده، الضيق كحل، انت راك bien انت. 4 في دار. نعم. والله ساعدني يا خويا، ما تطولوش علينا راسي. ما تقلقوش. ما تطولوش. والله ما نكذب. c'est bon تفاهمنا، انا متفاهمين. حسن انا مازال ما تفاهمتش. وشنو اروح وتفاهم نصدم هكذا برك. انا نتوما واحد ما يسقسي ما والو، كيفاش نتوما تجيكم normal سيد مدنا كاع العفايس ملاح، هو maire واش بقى له؟ إيه صاحبنا يدير فينا الخير. يا رمزي هاهم ليك الناس اللي تعرف، انايا كي تربحوا نتوما كي ربحت انا هذا ما كان. وزيد هذه امنتو هذه راه كمل. انا كي نطلع maire ماشي هذا هو l'objectif تاعي، انا يا هادي maire راني دايرها طريق برك، راني حاب نولي député. هذا هو الرئيس. والله يستعمل. اوكي خلايا. معك يا الرئيس. حنا عندنا شهر ملي طلعنا وما يخفالكش كاين. يا ما يخفالكش. ما يخفالكش. الكلب ينبح باطل. باطل. رد بايلر. شبان باطل. بلدية واحدة أخرى. كتخدم وناسيني. بلدية وحدة موالو. سمعت بها. شوف لها. يا ماذا بك مور العصر؟ وشنو كرينو مور عاود لي روح. ما راك perturbé. الله يبارك ياك شباب تبدلت. انا دبر راسك. الله يبارك. الله يبارك. تفضل. كبير علي قدرك انا. سميتي خشت زلزلة.